عسلامتكم الناس الكل، مرحبا. اليوم بعضنا ان شاء الله نعملوا دورة صغيرة في وولورث بألمانيا، فيه برشا حاجات للشهر الفضيل، شهر سيدي رمضان. ان شاء الله نصيموه الناس الكل لا فاقدين ولا مفقودين بإذن الله، وربي يعطينا بالوقت الطيب والصحة ونصيموه ان شاء الله. ما نطولش عليكم، خاصة الأمر يهم النساء، فيه برشا حاجات للديكور وبرشا حاجات للكوجينة. مش كان في وولورث، تلقوا زادة في تيدي، تلقوا زادة في كيك، في برشا بلايص، حتى في الجيشفتات العادية اللي نقضوا منها مثلا المواد الغذائية تلقى حاجات ساعات سبحان الله مربوطة بالشهر سيدي رمضان، وهذه حاجة برشا برشا تفرح، خاطر الحقيقة حاجة تمس بالحق. يبدأ واحد يدور هكا واحنا على عواشر وفي الغربة وتلقى حاجات هكا تمس شهر سيدي رمضان، حاجة تفرح برشا. المهم ما نطولش عليكم، نخليكم تعملوا دورة صغيرة. déjà الفيديو ما طولتش فيه انا زاد باش ما يكونش ممل. مرة أخرى نقول لكم إن شاء الله شهر سيدي رمضان تسيموه الناس كلها بالصحة والراحة والسلامة، وربي يعطينا بالوقت الطيب الناس الكل. وزادة مرة أخرى نسيموه يا ربي لا فاقدين ولا مفقودين بإذن الله. تو نقول لكم بسلامة ونخليكم في الفيديو تعملوا دورة صغيرة، وفي فيديو آخر كان عشنا إن شاء الله.